قلت نستغل هذه الفترة مادام الدنيا راهي مدنيا ومادام كاين شي ناس رمي لهم عظمه برك وخلي لهم، parce que يلقاو غير occasion صغيرة باش يهاجموك ولا باش يريبوك ولا باش يبانوا هما ابطال قوميين وانت انسان صفر، ينتهزوا الفرصة. اذا انا ما نخلي لك حتى فرصة صديقتي. حبيت نقول لكم بلي ستوريات تاع البارح كانوا ستوريات تمثيلية ودرتهم بالعاني باش نلحق للهدف تاعي اللي نزيدوا فيه نسبه المشاهدات باش نروجوا على الفكرة تاعي ولا على الحملة اللي راح نديرها هاد الشتا ان شاء الله. هي راح نلبسوا ونوكلوا اكثر من 1000 مراة تعرضت للاهانه، للضرب، تحوزت من دارها، عندها مشاكل اسرية، راهي عايشه في الزنقة، ما عندهاش واش تلبس هي وولادها. نوكلوهم، نلبسوهم، نكسوهم ونشرو لهم des trucs تاع تدفئه. bon انا الحمد لله يا ربي راني غطيت 80% من التكاليف بدراهمي، مانيش مسحقه بزاف مساعدات ولا راني مسحقه الناس اللي راهم ما شاء الله. شفت بزاف ناس يحبوا يديروا الخير ويعاونوا بعضاهم وضد العنف وضد كذا وكذا وكذا. هاد الناس نتوما بالذات.